أن إحنا همنا الأساسي أن يكون في توكيد أن الشريعة والسنة يختلفوا اختلاف مقدار، وأن النبي لما قال الذين يحيون سنتي يعني عملوا في خاصة نفسه. وده بطبيعة الحال واضح إذا نحن لاحظنا أن المجتمع في الوقت الحاضر بعد 14 قرن من الزمن في التطور في معترك الحياة أصبح مؤهل لأن يفهم عن النبي أكثر من المجتمع في القرن السابع، ومشاكل نفسها ما بتنحل بالشريعة اللي شرعت للناس في القرن السابع بكل صورها. لا يمكن أنت عقلا ولا دينا أن تعتقد أن مشكلة الإنسان المشي للقمر اليوم تنحل بنفس المقادير ونفس النصوص ونفس الذكاء اللي انحلت بها مشاكل الإنسان اللي بترحل بالناقة في القرن السابع. لكن الناس بيجي وهمهم من أنه ده مراد الله. الناس بيخافوا من أن يفكروا في تطوير التشريع، لأنهم بيخافوا أن ده مراد الله. إذا كان ده مراد الله، الله أعرف بمصالحنا مننا، وإلا لما كان شرع علينا في المستوى ده. الحاجة اللي نحن عايزين نطمن الناس عليها أنه ده ما مراد الله إلا في المرحلة. الله أراد للناس أن يسيروا له منزل من لدن آدم وإلى محمد، وكل هذه في مضمار الإسلام، لكن يحكم التشريع ما عليه الناس من حالة تقدم أو تأخر. ولا يمكن أن يشرع الإسلام في كل ما يريد لنا ربنا للناس في القرن السابع. الحكمة في التشريع أن تتنزل وتتقيد بطاقة الناس وبحاجة الناس، فطاقة الإنسان في القرن العشرين أكبر من طاقة الإنسان في القرن السابع. حاجة الإنسان في القرن العشرين أكبر من حاجة الإنسان في القرن السابع. إذا كان القرآن ما أعد لها إعداد كان الدين انتهى والناس خرجوا ليشوفوا حل مشاكلهم في مسائل مدنية، لكن الدين أعد العدة بما سمي آيات الأصول، وآيات الأصول عاش عليها النبي وهي عمدة السنة، ونزل من آيات الأصول لآيات الفروع وعاشت عليها الأمة. نحن هسه بنقول إذا كانت السنة هي من الرفاعة بالصورة دي، ونحن لنعيد الدين لابد أن نبعث السنة، يبقى لابد لنا أن نرتفع من مستوى عامة الأمة إلى مستوى النبي، من مستوى الشريعة إلى مستوى السنة. وده عنده عمدة ودليله اللي بيوجهه ليكون صاير مسدد وما بيقفز في الفضاء ولا بصير مغمض العينين، هو مهدي ومرشد. بيصير من آية في القرآن إلى آية في القرآن، بيصير من آية فرع إلى آية أصل، بيصير من الشريعة للسنة، بيصير من مستوى الأمة لمستوى النبي. فالأمر ده واضح جدا إذا كان الناس خلوا بالهم منه. والحقيقة ده جوهر دعوتنا نحن الجمهوريين لبعث الإسلام. بعث الإسلام يعني الارتفاع من نص فرعي في القرآن خدم غرضه حتى استنفدوا إلى نص أصلي كان كبير أكبر من قامة الناس ويعتبر منسوخ بالنص الفرعي، أو ما يمكن أن يقال القرآن المكي والقرآن المدني. والقرآن المدني قرآن فروع نزل بعد الهجرة وهو في مستوى حاجة الناس وطاقة الناس. القرآن المكي بدأ به الإنزال وخاطبوا به الناس وعجزوا عن قامته وما أوفوا به، وعندما ظهور عمل أنهم عاجزين عنه أمر النبي بالهجرة وبدأ إنزال القرآن المناسب لقامته، ويعتبر القرآن المكي أو قرآن الأصول منسوخ بقرآن المدينة أو قرآن الفروع لأنه أكبر من طاقة الناس في المجتمع الماضي. ولا يمكن أن يكون النسخ إبطال سرمدي، وإلا الحكمة تتخلف، لأنه يصبح أفضل ما في ديننا منسوخ بما هو دونه، أصبحت الفروع مفضلة على الأصول، وده تفضيل المفضول على الفاضل، وهو عمل أخرق وليس عمل حكمة، ولا يمكن أن يستقيم مع حكمة ربنا. إذا وضح من حديثنا الماضي أن السنة أرفع من الشريعة، ووضح أيضا بنص الحديث أن الإسلام ما بعود ببعث الشريعة وإنما بعود ببعث السنة، أصبح علينا نحن كدعاة إلى بعث الإسلام
أن نلتزم السنة في شريعتنا الفردية بتقليد النبي في منهاج عبادته في منهاج عادته، وفي شريعتنا الجماعية بتطوير التشريع من مستوى الشريعة إلى مستوى السنة. الشريعة قائمة على فروع القرآن والسنة على أصوله، تطوير تشريعنا بيعتمد على القرآن، بينتقل من نص إلى نص، من نص فرعي إلى نص أصلي.